شربة فريك باللحم الغلمي، وتكون طريقه ان شاء الله سهلة وتتعلموها وتكونوا تعودوا ديروها في رمضان ان شاء الله. نبداو في المقادير. عندي اللحم تاع غلمي، عندي بصل، عندي سنة ثوم، عندي الفواح راس الحانوت، مغرفه صغيرة تاع فلفل حلو وفلفل حار، اكري حار وحلو، مقرف قرفه، وعندي مقرف صغيرة تاع كزبر مرحي، وشوية فلفل اكحل. عندي طوماطيش مرحيه كنت موجدتها في كان رخيصة، شريت quantité ورحيتها وجدتها رمضان، درتها في gobelet هكذا نفتغها بشوية. عندي مغرف تاع طوماطيش مصبره، راس حار، ربطه تاع حشيش ومعدنوس ونعناع وكرافس. وعندي الفريك، انا درت حوالي 4 مغارف، وانتي واش على حسب.